Sorry هيك مبين علي شوي تعبان، عامل jet lag، كنت بقبرص. لا عم بمزح عم بمزح عم بمزح، كنت بسنغافور من شهر. لا actually عن جد، هلا الخبرية عن جد، كنت بسنغافور من شهر عم بعمل online course. بس عن جد ولا خبرية. So كنت بسنغافور، خلص بدي خبركم مزبوطه مزبوطه promise. كنت بسنغافورة، okay هلا okay كنت بلبنان، okay كنت بلبنان، كنت بلبنان عم بعمل online course، وال course كان هو بسنغافور، انا كنت هون. So كان online course، طلب منا ال prof نعرف عن حالنا على ال online forum. So فتت على ال online forum وكتبت hello I'm John, terrorist coming from Lebanon. ها ها ها. في أكد لكم انه ما كان في اجواء الها ها ها بسنغافور. بعدها بجمعة وصلت على سنغافور كرمال نكمل ال course. صرت على سنغافور سوبر محمس، finally بدي اتعرف على بلد جديد. صرت على سنغافور لقيت كل العالم بالمطار عم تطلع فيي بطريقة غريبة. قلت لا هيدا سوقي. وصلت على ال check point، قالت لي your passport please. وهون طلعت لها هيدا الباسبور اللبناني يلي بنكون معلقين فيه باسبوراتنا القدام لما نضيع شيء من انجازات الفيز يلي حققناهم. So فعليا اعطيتها Petit Robert Junior. طلعت فيها قالت لي where do you come from؟ وهون بيطلعوا فيكم هول الاغاني الوطنية، قلن انك لبناني. بس طلعت لقيت ال vibes بيني وبينها كثير منيح. So طلعت فيها قلت لها why do you want to know؟ So اخذت باسبوري عملت هيك he's here. انا كنت بموت I'm here. Guys كان هيدا اخر شيء بتذكره. طبوا علي امن الدولة، امن المطار، امن العام، امن الحزب. طبوا علي وحملوني بهالمطار، انا كنت بموت حرية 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 حرية. مهم جابوا الكلاب يلي بيفتشوا الشنط، قالوا لي your bags please, your bags please, your bags please. راحوا وقفوا كل الشنط بالمطار، فتحوا لي شنطة، امي بعتي معي كبه بلبنيه وطلعت ريحة الثوم بهالمطار، وطلعت ريحة الثوم بهالمطار لدرجة الكلب يلي عم بيشم الشنطة راح عند العسكري قال له sorry بس هيدا ال chapitre مش دارسينه. بلشوا معي تحقيق، قالت لي sir what's your relationship with ISIS؟ قلت لها ليكي صراحة صراحة يعني كيف بدي اقول لك، يعني cousin deuxième degré، يعني امي وامه اولاد العم ما عزمناهم على العرس. Guys بس صراحة عندي trauma السفر من انا وصغير. بتذكر بال2001 ب9/11 كان كل العالم خايف. رحت انا وستي على لندن، وكنت انا صغير وهي هيك مهديتني بايدها. وصلنا على المطار، ستي ضايعة مش عارفه الله وين حاططها. وصلنا على مطار هيثرو، بركي من اكبر مطارات العالم. وصلت ستي عيطت، شافت بوليس عن بعيد، قالت لها you police come here. اجت البوليس، yes madam. طلعت فيها ستي قالت لها here London؟ قالت لها البوليس yes here London. ستي ما كانت اكيدة، طلعت بالبوليس قالت لها look to my eyes، here London؟ قالت لها البوليس yes here London. قامت ستي لتقول لها ميرسي للبوليس، 9/11 كل العالم مبانكين وكل العالم مكهرب على اخبار الارهاب. قامت ستي عطيتها cadeau للبوليس، صورة مار شربل. اخذتنا 3 ساعات تحقيق. Where do you know this guy? Where do you know this guy? ستي عنيا. عنيا a very famous saint. Do you want some oil?